مرحبا بكم إخواني أخواتي معايا اليوم في فيديو جديد من بعد غياب طويل. توحشتكم أحبائي، كنشكر الناس اللي كانوا كيسولوا عليا في الخاص. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم معقودة بطريقة ناجحة. غادي نحتاجوا لها واحد الكمية ديال البطاطس اللي غادي نسلقوها في الماء بالقشرة ديالها، وغادي نحتاجوا بالنسبة للتوابل غادي نحتاجوا فلفل أحمر حلو، ثوم بودرة، فلفل حار، ملح، كركم والكمون. غادي نحتاجو كذلك القليل من المعدنوس والقليل من البقدونس، طري ولا مجفف. غادي نقشروا البطاطس كيف قلت لكم، من الافضل البطاطس تسلقوها بالقشره ديالها، باش ما تشرب لكم بزاف الماء، وباش ما تبقى، وباش ملي تكونوا كديروا على شكل قريصات تجيكم مجموعه. نكملوا الطريقة حتى نقشروا البطاطا كاملة، ومن بعد غادي نمعسوها بفرشيطة ولا بديك المعاسة ديال البطاطس. نمعسوها مزيان. بطبيعة الحال ملي كنخلوها بردت شوية، يعني ما كتبرد كليا، كتبرد غير شوية وكنمعسوها. من بعد غادي نخلطوا التوابل مع بعضياتهم، وغادي نضيفوهم للبطاطس. وبعد ذلك غادي نقطعوا القزبر والمعدنوس، نقطعوه بحجم رقيق شويه، وغادي نضيفوه للبطاطس والتوابل. هنا بالنسبه للمعدنوس والقزبر تقدروا ديروا واحد فيهم ولا تقدروا ديروهم بزوج مخلطين اللي يعجبكم. صافي ملي كنقطعوا الربيع كنضيفوه على البطاطس، وفي هذه المرحله غادي نخلطوا الجميع بيدينا باش يندمجوا جميع المكونات، والبطاطا تلبس بهذوك التوابل وبهذاك الربيع اللي ضفنا ليها. صافي هنايا غادي نغطوها وغادي نخلوها جانبا حتى نحضروا الخليط اللي غادي نديرو فيه البطاطا. غادي نحتاجو بالنسبه للتوابل ملح، كركم، فلفل احمر، ثوم بودره، خميره ديال الحلويات وخميره ديال العجين، والبازيليكوم اللي هو الحبق اليابس مجفف اختياري. بالنسبه للخميره هي اللي كان ديال الخبز اللي كنعجنوا بها الخبز، والخميره الاخرى ديال الحلوى غادي نديروا نصف ملعقه صغيره نصف ملعقه صغيره من كل وحده فيهم. غادي نخلطوا هذوك التوابل بطبيعه الحال، غادي نضيفوهم على واحد الزلافه صغيره ديال الدقيق متعدد الاستعمالات، وغادي نخلطوا الجميع. كيف قلت لكم هنا البازيليكوم اختياري، تقدروا تضيفوا المعدنوس مجفف ولا تقدروا تستغنوا عليه في هذه المرحله هنايا. هنا الاهم عندنا باش يجينا هذاك الخليط، يجينا شويه اللون ديالو مغاير شويه، يكون حمر شويه، يعني باش تشد لنا معقوده داك اللون ديالها الزوين. بالنسبه هنا للكركم تقدروا تستغناو عليه وديروا الملون، يعني الملون الغذائي الاصفر. صافي كنبقاو نضيفوا الماء شويه بشويه حتى كنحصلوا على واحد الخليط اللي كيكون هكا بحال البغرير، كيكون يعني ما مرخوف، ما مرخوف بزاف، ما مجمد بزاف، ما قاصح بزاف. غادي ندوزو للخليط الاخر ديالنا، غادي نكوروا البطاطا، نبقاو ندهنوا ايدياتنا بشويه الزيت، وغادي نكوروا البطاطا خبيزات بحال هكاتي، وغادي نخلوها جانبا. هنا الخليط ديالنا راه خليناه ارتاح لان فيه شويه د الخميره كيف قلت لكم. غادي نخلوه يرتاح واحد 7 دقائق، 5 دقائق حتى 7 دقائق، وصافي غادي نبقاو نديرو فيه الكرات ديال البطاطس ولا الكريسات تاع البطاطس، غادي نديروهم وغادي نبقاو نمسحوا بطبيعه الحال الزائد بجوج فرشيطات، ونبقاو نمسحوا الزائد. وغادي نديروهم في مقلاة اللي فيها عمرناها بالزيت، يعني كنديروا فيها نصف ديال الزيت، كتكون مقلاة اللي عامره بالزيت، وكنضيفوا فيها الزيت كيكون يعني ما سخون بزاف، كنقصوا عليه النار، وكيكون غير ما بين وبين. كنضيفوا الكرات ديال المعقوده وكنخلوهم حتى كيتحمروا، كنقلبوهم على الجانب الاخر، وكنبقاو نقابلوهم حتى كيشدوا هذاك اللون الذهبي بحال اللي كتبين الصوره. وغادي نحطهم بطبيعه الحال، نفرشوا لهم واحد الورق اللي يمص لينا داك الزائد ديال الزيت، وغادي نحطوهم بطبيعه الحال حتى كيقطروا من داك الزيت ديالهم. غادي نكملوا الكميه كامله حتى كنحصلوا على معقوده بهذه الطريقه كتشد داك اللون الذهبي الزوين. نزينوها بالقليل من المعدنوس، ونضيف لها القليل من الحمض. بطبيعه الحال الا بغيتو ترافقوها هنا مع الحوت بحال اللي درت انا، راه رافقتها مع الحوت. هنا بغيتو تاكلوها عادي غير هكاك بحال سناك، غادي ترافقوها بمايونيز ولا بكيتشوب. دمتم في رعايه الله والى اللقاء.